المرجوحة بين سطوحي وسطوحة. التقينا بالفنان بهاء اليوسف وحكى لنا عن تجربته الأولى بالتمثيل من خلال مشاركته بمسلسل سكاي ستارز. هلا أول شيء أنا مغنى بشارات مسلسل، بس كعمل تمثيل هي أول مرة. هلا إحنا بما إنه عم نصور كليبات وكذا صار عندنا شوية خبرة بسيطة، بس يعني مثل ما بتقول هي عملناها هيك مثل نقلي، وإن شاء الله إن شاء الله الناس تحبنا فيها إن شاء الله يا رب. طيب نحكي أكثر عن هي النقلة، شو هو الفرق بين تصوير الفيديو كليب وتصوير أيضا كممثل وبمشهد حواري بهذا المسلسل؟ شو الفرق بيناتهم بتحس؟ هلا لا أقول لك شغلة، هلا هي لما بتصور فيديو كليب تقريبا نفس يعني نفس العمل الدرامي، يعني الكليب كمان في تعب، في حرق، في شغلات كثير، بس يا أخي المسلسل والدراما غير، يعني أصعب، عرفت كيف أصعب؟ وأنا أول مرة والله، وإن شاء الله إن شاء الله نكون قد أخي، شو بدنا نقول أكثر من هيك، إن شاء الله يا رب. وأنا لي الشرف ويليام حبيبي وأخي وأستاذ شفيق وشباب إخواتي، فإن شاء الله نكون الناس تحبنا وما حدا يسب علينا. سجلنا 3 أغاني، في وحدة منهم لازم الأسبوع الجاي إن شاء الله تنزل، صايرة هيك على لون فراتي على عراقي على سوري، يعني حلوة إن شاء الله الناس رح تحبها. وهدوك ناطرين ل يعني بس هيك أول الصيفية إن شاء الله في منهم كليب إن شاء الله. بين العصر والمغرب طلت صوبة خيالي، بين العصر والمغرب طلت صوبة خيالي.